أنا كتركنا منها آية بينة لقوم يعقلون نلامنا قوم شعيبا مختار يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعبدوا المرسلين فكذبوا فأخذتهم العذاب في دارهم جاثمين وعاد وثمود وكذبين لكم من مساكنهم وزين الشيطان أعمالهم ومن السبيل وكانوا مستبدين وكانوا فرعون ولقد جاءهم موسى بالبينات ما كانوا صادقين فكلنا أخذنا بذنبه ونزلنا عليه ومنهم من آخر ومنهم من خطبنا به اللبد ومنهم من أغرقنا ما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ما كان الذين اتخذوا أمانة لله عليها كمثل العنكبوت اتخذت بيتا إلا عن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون إن الله يعلم يدون من دونه من الشيء وهو العزيز الحكيم مثلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون خلق الله السماوات والأرض بالحق وإن فيه ذلك لآيات للمؤمنين وَلَمَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ وَالْفَحْشَاءَ وَالْمُنكَرَ وَالْبَغْيَ اللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ وَلَا تَجْعَلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ وَقَالُوا آمَنَّا بِالَّذِي أُنزِلَ إِلَيْنَا وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ وَاحِدٌ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ وَكَذَٰلِكَ أَنزَلْنَا الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَمِنْ هَٰؤُلَاءِ مَن يُؤْمِنُ بِهِ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا الْكَافِرُونَ وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات هذه قلوبهم وما يجد بآياتنا إلا الظالمون وقالوا لولا الظالمين آيات من ربه إن من آيات عند الله وإنما النذير المبين ولم يكن أنزلنا عليك الكتاب ذكر عليهم إن قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض ولم يعلموا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون والصادقون في العذاب ولولا أجر ما جاءهم لذابوا وليأتيهم بغتة وما يشترون يستعجلون عذابهم جهنم لمحيطة بالأكاسهم يخشون العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم يقول ذوقوا ما كنتم تعملون يا عباد آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات فبأنهم من الجنة تجري من تحتها النار خالدين فيها نعمة العاملين وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم والسميع العليم ولئن سألتم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله الحمد لله ولكنهم لا يعلمون من خلق السماوات والأرض الشام وقل يقولن الله فأنا يوفقون الله يرزق رزقا من يشاء ومن عباده يقدر له